صلي على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وحبيب المسلمين، أمر عبادك بالستر علينا وحسبنا جزاء على ستر عيوب سوانا، أن تستر غيرنا عن عيوبنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، فما كنت لتستر في دار الفناء لتفتح في دار البقاء. اللهم استر عبادك يوم تبعث عبادك. اللهم أنت الستير تحب الستر وأمرتنا بالستر، نسألك أن تسترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استر أجسادنا واستر عوراتنا واسترنا يوم اللقاء. اللهم استر المسلمين والمسلمات واستر نساء المسلمين، واستر عيوبنا أمام أزواجنا، واستر عيوب أزواجنا أمامنا، واسترنا أمام أبناءنا ولا تهتك لنا سترا. اللهم استرنا بسترك ولا تفضحنا على رؤوس الأشهاد. اللهم كما سترت ذنوبنا في الدنيا استرها في الآخرة ولا تفضحنا، واستر عورات كشفت، واستر عيوبنا ونقصنا، واستر زلاتنا. اللهم لا تجعلنا نتبع عورات وعيوب عبادك حتى لا تتبع عوراتنا وتفضحنا أمام خلقك. اللهم اخفي واستر عيوب شيوخنا عنا حتى نستطيع أن نتلقى العلم منهم. اللهم استرنا أمام أعين الجن والشياطين، واستر مرضانا، واستر الناقص منا، واستر ضعفنا، واستر أجساد قد تعرت. يا رب عبادك ضعفاء لنا عيوب، وأنت الجميل فاستر القبح فينا، وأنت الكامل المنزه عن النقائص فاستر نقصنا. اللهم استرنا سترا جميلا ولا تفضحنا بذنوبنا وتقصيرنا، فأنت الستير تحب الستر فاسترنا، وارفع قدرنا في الآخرة بسترك علينا، واستر فقرنا واستر نقاط ضعفنا، وأنزل سترك على أمهاتنا وآبائنا وجميع أهلنا، وحببنا في الستر وكره إلينا التعري والتبرج. اللهم استر وجوهنا على النار، واستر عيوب أخلاقنا، ولا تسلط علينا من يهتك عوراتنا. اللهم من تتبع عورات المسلمين فتتبع عورته وافضحه يا رب في عقر بيته، ومن ستر مسلما فاستره يا رب بسترك في الدنيا والآخرة. يا رب احنا عبادك المذنبين فاستر ذنوبنا، واحنا عبادك الضعفاء فاستر ضعفنا، واحنا عبادك المحرومين فاستر نقصنا. وصلي على محمد خير من دعا بالستر وأحب الستر وأمر بالستر وحس عليه. اللهم صلي عليه صلاة تليق به وبلغه منا السلام.